قلل ناسك يبرد راسك، جرب شوف ايش راح يصير. اي. مهم الازمات الراس. وهسه راح نعالجها. يلا. قلل ناسك يبرد راسك، جرب شوف ايش راح يصير. لا ما اقول لك عيش لوحدك، بس صفي الما بيهم خير. اي والله عافية. الما يغرد اي والله. والبس ينعق خله يولي. خلي يولي. وخلي يطير. اهل القال وقيل احضرهم. يا ابو اي والله. وتقدم شنو هالتاخير؟ إيه. المشمولين بهالحمله اللي يتعمدون التقصير. نعم. والناس اللي يبكون بوجهك لكن ضحكتهم للغير. اي والله واقع حال نعيشه. اي والله. المشمولين بهالحمله اي والله. اللي يتعمدون التقصير، والناس اللي يبكون بوجهك لكن ضحكتهم للغير، والملة اللي ما تعرف قدرك وانت تعاملها بتقدير. مو والله هو هذا القهر. والمتبنيهم إيه. وتبنوا ضدك حملات التشهير، راح يعطشون وينخونك، وبساعتها بلا تفكير تاخذهم للبير بايدك وتذبهم وتطم البير. اي والله يستاهلون. اي والله. لا هيك لا. وينهم؟ وسجل هاي للتاريخ، قيد غير الله ومحمد ما أأيد. الصلاة والسلام. هواء في شبك ما أنطي للناس، ولا فوق الرمل أحلام شيد. ماخذ بامتحان الخير ممتاز، وازعل وانقهر لو جيب جيد. والله نعم نعم منك. يعزك. إذا نتقاسم أنا وياك حصتين، أنقص حصتي بس حصتك كفو. أزيد. من طيبك. إذا حل الحزن عالديرة بالعيد، أقول للعيد شكرا ما أعيد. ما أعيد. نعم. على الموءب خشف ما أضغط زناد، عصافير ونوارس ما أصيد. علي من الله مفروض العناوي، ترى السبعاوي ذا مو شيخ سيد. نعم. ترى السبعاوي ذا مو شيخ سيد. أنا أشهد. الله يعزك. والله. الله يعزك. نعم. الله يحفظك.